بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بضد السامي يرضى ربي أحكام الجمعة، تظليث الجمعة. أولا ذي تعرف زمادي ظل الجمعة بضم الجيم والميم، زمادي ظل الجمعة بضم الجيم وتسكين الميم. مثل ضد الجمعة صح، مثل ضد الجمعة صح. والحمد لله كيدين نسلمن نزرع صلاة الجمعة فرض، ذا الفرض في رجازن الذكور، فرض على الذكور، ولا الشروط تدين بعد إن شاء الله. ولكن الأنثى ثمطث ماشي ذا الفرض فلاس. مسافر غاسل الذكر ذا مسافر وثجوزار يعني وثوجيفار فلاس، وثوجيفار فلاس. وين لان ذا موضين وثوجيفار فلاس. وين لان ماشي ذا موضين، وين يتعاونن موضين أفرملين قارد مالاد كيف حكمه حكم المريض. وين يسعى موضين دخان نتساي الزمرة ديال الزال، ولكن موضين يكساد دخان وري الزميرة يجي وحدس، خاطر إلا موضين لا موضين إلا موضين استفك الدوايس تزيز دياض وكذا أتروح ساعتين ثلاثة وكيحواج راه. ميلاو موضين إلا قد سيضر الثماس قيم تظليث الجمعة ماشي واجبة في الله. ما إلا الهواء الوحل ماشي كالهواء مثورة الهواء كدوث شوية الهواء أضغى أنسحيري الشغل يكوي الزرام الجماع كذا خاطي قبل دم هذه زرا هذه زر كان تمثال ذي الشرعيث، هذه يستخدم كان النية وهذه يستخدم الفقه، ونسلك يكون بخير وعلى خير. ما إلا ذا ثقيث السباقي ذا غيجوز بنادم مش يريد زاد صلاة الجمعة تيزال الظهر وكذا كيما راه يدنيغ. ما إلا زولن صحت منهم ثلاثة مطوطات الزال الجمعة ماشي الواجب في الناس، ولكن تظلت الجمعة يصحى والساعة على جرب كبير ماشي ميدننا باللي وثوجي فرا المعنى يسوس الصحراء لا وثوجي فرا في مطوث، ولكن ما زلت صحة وثوجي فرا في مسافر تروح مذي مسافر من بعد تفهموا تظلم راه تظلم ثرى عادي ماشي الواجب. إما الظلم صلاة الجمعة صحيحة. سبحان الله الجمعة هذا عزيزا ذيك سيكشم آدم الجنة وناد العلماء ذيك سيدي فاصل الجنة. وذكوس الجمعة تقوم الساعة بيوم الجمعة. الجمعة صالف الضم قرآن، أما كان ربي يعفو يغفر وين يذنبن سي رمضان غير رمضان، سي العمرة غير العمرة، سي الجمعة غير الجمعة. صافي وقف فضل من الله ربي فكاغ اون فافور ذي الكرمينس. سي الجمعة غير الجمعة ربي يعفو يوقع ذاك يظلن ما اجتنبت الكبائر أبار ثم قرانين الكبائر. صافي ما تيمش طاحاكي قلت لا قوم ميمحات بنادم هذه حافظ ظليث الجمعة ذي العيد كنسلمن الأسبوعي. إذا قال أحمد ربي فين يغدي فيك ربي النعم سي النعم يغدي فيك. كل جمعة عيد المسلمين الأسبوعي كل سمانة تسمي لي فضل الجماعة يسعى توحيد الجماعة تماسك اللحمة يعني أتصل خارج الأنديس. وتقص الجمعة
ثلاث ساعة الإجابة، 3 الساعة إذا وافقها عبد مسلم رب سبحانه يستجيب له. إفريت تدينا راه من المي ونزرع من المي، بالك سي زوج الماء 3، بالك سي 3 الماء 4، بالك سي 4 الماء 5، الله أعلم. أخفاها لحكمة، كما أخفى ليلة القدر. قريبا ديال رمضان إن شاء الله، مرحبا يسلع سلامات إن شاء الله، لأني اللي سوي هذا أريو زومن. ليلة القدر الزرم يكون النبي عليه الصلاة والسلام يلتمسوها في العشر الأواخر من رمضان. دي قرات ساندي 10 سنقاروث ودينار من المي ساندي 10 سنقاروث. غاسل الحديث وايض يدينا في الوتر. الوتر معناه 21 23 25 27 29. ولكن مادام ثر أمذن يجتهد، خاطر كو تسيري ثان الإنسان الذي يغفل ديال الوقت ني أتيفيزي سوا أم ساعة الإجابة. نسوس الجمعة يبغى يغنبي عليه الصلاة والسلام باش نجتهدوا في الدعاء، في الدعاء ونغفل راه قوس الجمعة ندعو الله عز وجل لعل دعاءنا يوافق تلك الساعة المباركة فيستجاب لنا. فضل الجمعة طاس مقر، أكتفي بهذا ثم نروح مباشرة المسائل الفقهية. ينادي المصنف رحمه الله ابن عاشر: فصل بموطن القرى قد فرضت. يا أخي اللغة المتون نهضر فرنسا شحال يبردان، لغة خاصة، خير الكلام ما قل ودل، بالإشارة نستوعب الكثير من المعاني. فصل بموطن القرى. مدينة بموطن القرى معناه باش يغديني المصنف باللي تظل في الجمعة ماشي ذي المساجد ني الأحياء في مشطاحني، لا، إلا قد سيلي وتسيلي قيضون وتسيلي راه أصحاب مثلا الرحل وقاذني كسن المال تناذينا دايله الحشيشه ثوضا بالك خدمنا قيضون ذاكي 3 أيام 4 أيام، أم بعد أذدلنا مكان أضروحنا القيمنا ندانيضنا 15 يوم وكذا خاطي. لازم الاستقرار، لازم موطن قار أن دايلا. هذا يناد فصل بموطن القرى. المقصود داكي إلى قذيلي الجامع، إلى قذيلي ذي ثدارث نغذي ثمذينت نغذي الحومة أكنفو إلا حي المكان القار الذي يستقر فيه الناس. لأن فقهاء ديالنا على وجه التأبيد على كل حال. الأربيك زار المداه، ولكن العبرة بالغالب. نسعى الحياة كي ديكسي نزدغ نسعى الجامع صافي نكون وجفنا الجمعة ذاكي الجامع مكان مسجد جامع ذي ثدارث شور مدن مختلفة إلى آخره. إذا قد فرضت إذن ذاكي يفقنا غير الشروط باش تسيري الجمعة تصح. إلى قشرت مزولة قديلي بموطن القرى مكدينا يناد صلاة جمعة يرني غد الشرط وايض لخطبة تلت. إلى قتيلي الخطبة بين قوسين قبل هذه الشمال الخطبة إلى قذيلي مصر جامع دي لغة الفقه. مصر جامع يعني تجمع سكاني أندلني مزداغ سعن الجامع يفنى سويني كفنا بما يعرف بنيان عرفا، والعرف معتبر. خاطر ما إلا ذينا
ماشي السيماني في النون، بالك سواكال، بالك سوين النظام. المهم العرف القائم هو هذا، ساعات ذي الجامع جامع ماشي مصليات لي سال بريير في كذا لانت ذيك فردان، الا انت ندا المدن الكبرى تفض من كل باطمه اتفضوك السر خدمن يوم تيتصال كاجي سال بريير فينا ماشي الواجب في الجمعه خاطر الجمعه لقد سيدي في المسجد الجامع، في الجامع في المسجد الجامع. وما إلا سمحتي لان جامع مثلا يقوى الغشي سطاس، لان جامع يسعان لاكور سعان الساحه امراح يجوز خاطر المراح اللي تابع للمسجد. مثلا الجامعه كيفين لا ثوره الله يبارك يتشور ذفير الجامع لا مراح لاكور الظل ديكس ميم سمحتي ذي كفردان ما إلا ير الباطمات مادام تظلنا هناك اتصال الصفوف الفري والإيمان عادي ماشي ما يولي فادي ما يسد كفري خاطر الجوامع مقرانا أن يقوى الغشيطة صدف ذي مالك تزاد ير الباطمات يجوز. المعنى الحكم الشرعي هو الجواز يجوز الصحة يعني الظليف. من بعد يهضر غيد في الخطبتين يناد لخطبة ثلاث تزرم باللي نكون ثوريث مورثنا نسعى الدرس نسعى الخطبتين نسعى الظليف 100 سنتمورة وسعينا للدرس ساعة كان مباشرة خطبتين أكا جماعة الخير مباشرة نسعى الخطبتين. حضور الخطبتين إلاق سوى ما يلي ونساء العذر سنذكر ذلك بعد حين يساد روتار كذا، ولكن ولما يلحق كان يثنى ركعة ديال الجمعة صلاته صحيحة يعني سيدي رقع سنذكر ذلك بعد حين إن شاء الله. ولكن ذي الخطبتان إلى قنسل الخطبتين سنة الخطبات أم بعد أنزل صلاة ركعات زرمي صلاة العيد العكس أنزور ذي الظليث صلاة ركعات أنوخر الخطبتين. نقول هضرت في صلاة الجمعة، صلاة الجمعة يعني ركعتا الجمعة مسبوقتان بخطبتي الجمعة. نوضح الخطبتين قيل أذيلينت عند دخول الوقت ميكشم وقت صلاة الجمعة يعني عند الزوال ونزمال الخطبتين في 10 الصباح أكيد خم الخطبة والزيفث أطفال ساعتين ساعة لا ميديك شمال الوقت. الأمر الوايض أن الخطيب إلى قد يخدم الخطبتين يعني قائما سيفدي إلا ليعذر ما يلوري زميره لا حرج عليه أسيدي يخدم استغيميث. ما الدرس ما كدنا الدرس ماشي الواجب من غدا ولا ماشي معناه لا دينا الدرس الجمعة يجوز باش اني نهناياك درس الجمعة إن خدمي ثمورثنا يجوز ولنا ماذا بك درس الجمعة غادي لي سلو غير فهم الغاشي استقبيلي تخدمي سفرة تخدم المثول تفهم الغاشي ضبر قرو درس الخطبتان أذيلين تستعرف أي غار أكا قل ذي الفقه المالكي خاطر الفقهاء تحزيفن من ندكا أثنت نربح ياك الدرس قبيليث الخير ربح. الخطبتان باللغة العربية هكا ولكن السينار هذا تعرف ذي الفرصة باش يحفظ. الحمد لله ثمورثنا جمعنا بين الحسنيين سنة الفايدة ثم قرانين الدرس يلا هذه يستفهم كل مذانا استقبيليث هذه يستخدم كل لغة يبغى تستخدم ماذا الخطبتان هذه اللي تعرف الفايدة باش ولاد وين السينارة تعرف هذه يتعلم وهذه يحفظ شوية الكلمات شوية لما يدي في مانيس الله يبارك
يفهم العربية عادي. أردني ولقيت مثلا من باب التأكيد، وقد أشرت إلى ذلك مرارا، تصن تمسد يعني مناسبة النبا في الأمراقي، خاطر مديني كتخدم استقبالي يخدم الدرس استقبالي في نخدم خطبتين قصيرتين خفيفيت والسلام عليكم وعليكم السلام، باش الخطبتان سعنت الهيبة يولي الإمام المنبر كلامه يقطع الكلام كل كلام يكفى ووال ننصت الإمام هيبة الخطبتين باللغة العربية، ماشي المعنى سنقصي القيمة اللغات أبدا. والعلماء ميغدلنك خاطر توالين تحزبا يرنا ذي الفايدة مرة من بعد النات بجامع على مقيم من عذر. شو المعنى بجامع يوكدت مع انتهى أتلي داخل الجمع على مقيم، معناه يشترط في ذلك الاستيطان. المقيم خلاف المسافر، وقد ينزداغني في ثوجب ما إلا عابر السبيل ذي مسوفار وثوجيبرا فلاس، ولكن ما ظلنت الصحة تصح صلاة المسافر ولا تجب عليه الصحة، ولكن ثوجيبرا فلاس. بجامع على مقيم من عذر. شو المعنى إلا إذا كان المقيم معذورا صاحب عذر. يزمر ذي مقيم ذي ثداس غيثم ذي الحمان دا يزدغ، ولكنه يسعى العذر. نناد العذر يا إما يكون العذر المرض يظن وريزميرات يروح الجامع خلاص سقطت عنه الجمعة، يا إما أذيلي مسافر في ذلك اليوم هو مقيم ولكن في حالة سفر يفاق تدرتي ثمدينتي إلى آخره، يا إما ذيلي ممرض يعني يمارس التمريض نزماس نسميثورا كارد مالاد وناد ذا موظن مخلفا إلا موظن يحواجن كارد مالاد وينا يكسع العذر ما ليوني يهلك سمحتي وريح وجارة ان كارد مالاد هذه ليز عادي يسيف كدوايس يخدم الواجب هذا يروح اسيني الساعة ونص دوغال هذا إن كان معني غادي لي الشتوى غادي يصير واحد يعني قضية الأسباب هكي. لذلك المصنف رحمه الله كان حكيما بعد ما ذكر هذه الشروط يذكر العذر إنك على مقيم من عذر ما يسعى العذر تسقط عنه الجمعة. بعد شو دينا حر معناه والحر عكس العبد إن شاء الله ثوري كيف العبيد بالصيغة القديمة ثورة يغاد الاستعباد بصيغ جديدة فيغاد الاستعباد بصيغ جديدة. قريب أذيلي يقرب والقرب إنك شحال القرب يدفكنك فرسخ طبعا في كذاكي في قديمين أما ذي المكاييل ذي الموازين ذي القياس لا أنت المصطلحات في قديمين نكون ثورة كان ذي الدوني في النغ لو كان سيضيون القلفة وتسينارا القلفة السينارا شغلاكي أخيني سلمي سلأرتا سريتل نغ سلكيلو لو كان زي كم يخدم سميس الأكل أخينين ثفركة ذيك 3 وسن تكرزة وراح في تيتورا شو الإكسبير فونسي أري يفهم أنت مسألتين 3 بوسان تكرزة زيك تاقي مسفهم من السيس ثورا يبدل ثورا كاين شحال مترات شحال الهكتارات وهكذا. لذلك ذا شو دينا الفرسخ الفرسخ ذيك 3 أميال طبعا أما كي أميسين أميسين ما كاين 3 أميال فرسخ واحد يساوي 3 أميال ولكن القياس كاين ثورة تقريبا يرس 6.5 المد 7 كيلومتر
ثقي مسألة فيها خلاف على كل حال في الحساب، ليس هذا الموضوع نتاعها، ولكن ديروا الحساب 7 كيلومتر. وين يقربن الدو 7 كيلومتر هذه يروح هذه الظل الجمعة توجب فلاس. ولا قل مولاش طوموبيل كيني الله يا ربي الله شفات الزيكا كيني الفلانة يروح هذه الظل الجمعة هذه بدو تيكلي في 8 الصباح باش هذه الحق صلاة الجمعة وعادي زال صلاة التراويح أئمة هذه فاسق خامس سي العصر يلحو باش هذه يوض العشاء رثاد دارثني يقصد باش اسني الظل العشاء واسني الظل التراويح. هذه الظل العشاء وهذه الظل التراويح. الفلسني عفو يرحم لا يزم ديني خاطر العزيمة غيسعان العزيمة ثم قران مليح الله يرحمهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. صافي ما إلا يون أقل من 7 كيلومتر وجبت عليه هذه الظل الجمعة سيو ما يسعى الأعذار نظن ما إلا أكثر من 7 كيلومتر وتوجب في صلاة الجمعة. ولكن ما إلا فضار ما إلا الزيلة مثورة الطوموبيل 7 كيلومتر شحال تلحو بنادم 7 كيلومتر 5 دقائق يوض هات وين كاين يقرب وين كاين الحومه بالك يوض في دي زوير يعني ذكر يختمس ذكر مع انت الا قاديري ذكر ماشي انثى سيتادير يعني صلاه الجمعه واجبه على الذكور دون الاناث في لوين خطي. ولكن صلاه المراه صحيحه صلاه الجمعه إذا صلت المرأة صحت وإذا صلى الصبي صحت وإذا صلى المسافر صحت وإذا صلى المريض صحت. التضيون يهلك أدي روح حين يتداون مدن غادي سيجازي ربي الخير هذا ما كان. لذلك سبحان الله شو دينا المصنف إند وأجزأت غير النعم قد تندب. أجزأت غيرا نعم معنى غير هؤلاء الذين ذكرهم تجزئهم وهذا هو المقصود. تجزئ المريض إذا صلى فصلته صحيحة وتجزئ المرأة إذا صحت فصلتها صحيحة وتجزئ الصبي مشطوح إذا صلى فصلت الجمعة صحيحة وتجزئ صلاة الجمعة للمسافر فهي صحيحة. وقيم مقصود وأجزأت غير النعم. طبعا صيغة المتون هكذا أحيانا تصعب ولكن هذا هو معناها. قد تندب عند النداء السعي إليها يجب. عند النداء يعني المقصود عند الأذان يعني من المنسنا غير الأذان يجب أن نسعى إليها خطر بين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. وذروا البيع سواء اللي بيع اللي يشري كيف سورة الجمعة ربي شرفي تيف كايس اسماقي سورة الجمعة الآية 9. إذن المصنف رحمه الله خذ هذا من هذه الآية 9 من سورة الجمعة إند عند النداء السعي إليها يجب. ولكن مقصود هنا بالنداء هو الأذان الأذان ماذا شو ذا الأذان ذا مزورون غذوي السين ثورة ما شاهو الأصل إليه والأذان الأصل يون الأذان يقول خطر بمدينة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. مديش بالوقت نظليث يرفع النداء الذي يعلم بدخول الوقت. المؤذن مريدن ذي الأخبار ذي الإعلام باش هذا الوقت نظليث يكشمد. ولكن صلاة الجمعة
ثورة غنسل السين الأذان أمشي سقى الأذان مزوارو إلا وين سقارنا ذي وهب وكي ضرب في زمن عثمان بن عفان رضي الله عنه وعن جميع الصحابة ذينا يضرب الأذان والسين يعني الأذان مزوارو الحقيقة أي غير مع اتساع رقعة الدولة الإسلامية مع رقعة المدن الإسلامية وكذا نحيون ما إلا يرفع الأذان مزوارو باش هذي نبه إمذانا أذهقيني ما ننسن باش نروح نظن الجمعة باش هذا البحث كيران السنن منها الاغتسال خاطر الاغتسال غسل الجمعة إلها بنادم ما يدوش يعني يخدم الغسل باش هذا من بعد يسلا كان يخدم كان الغسل يروح هذه الظل الجمعة وإلها الاتصال بينهما يعني بعد الغسل هذه يروح الجمعة صافي باش أدهقينا لسوجدني ما نسن لذلك عثمان بن عفان يخدم الأذان كاع مزوارو هذا ما كان ولكن ليس واجبا عند النداء السعي إليها يجب أم بعد شو دينا وسن غسل بالرواح اتصلا وسن غسل بالرواح اتصلا لقد يهضر في المسنونات في السنن يعني يسن غسل الجمعة باش بنادم هذه السير هذه دوش الغسل اللي يخدم كغسل اللي يرفع الجنابة تماما ثقي السنة لمن استطاع لمن تيسرت ظروفه أكا هذه دوش ولكن بالرواح اتصل بمعنى قبل هذه الدمار يروح الجامع يغتسل ويروح الجامع ولكن ما إلا ظروف ربما لا تسمح وكاين اللي يغتسل بعد الفجر في 8 الصباح في 9 الصباح عادي فهذا غسل صحيح هذا غسل صحيح مادام يخدم بالنية الجمعة إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ولكن الأحسن والأكمل والأفضل هذه خدمة كدين المصنف وسن غسل بالرواح اتصلا بعدين شو دينا ندب تهجير وحال جملا الشطر الثاني للبيت ندب تهجير التهجير معنى التبكير يلها مندوب باش بنادم يقاس الجمعة هذا يروح زيش غير الجامع ونسعى أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام يدي في جنن الفضل أما كندنا هذه البداية من بداية الدرس نهضر ذا شوك الفضل تسعى تظليث من الجمعة يلها بنادم يبكر وين أمتي سرت الظروف فرما يون دا خدام الوقت النيف غد كان يروح عادي ملايون يقيم يدور فاضي ما عنده لا شغل لا والو اخيراس هذا يروح غير الجامع وهذا امر مندوب بعدين دوا حال جموله واش يقصد داكين معنى ماذا بك حاله هيئته اتيلي جميله يتجمل ويتطيب للجمعه هذه اللبسه يلهان اللبسه زديان اما ذا بك تشبحان تما يزمر مو يزمر لا حرج هذه يخدم شويه العطر ما يسعى الله يبارك حور يخدم راه يسعى الريحه هي الريحه ما ظل الصلاه ما تيشيرت ما كذا وكذا ذا ما الذي الخدمه يسنت الخدمه يسعى الريحه ماشي كان غاسل الخدمه مباشره دي شويه الوقت يمانس يروح هذه زيز ديمانيس خاطر يقبل على امر عظيم صلاه الجمعه ساعه زاد قران زرا شو دنا العلماء نند اما ذا بك يسعوا اللبسه ان الجمعه وحدس سبحان الله وهذا الكلام اللي قال العلماء له اثر في السنه شفيق زيكي مغارن ولا في مغارين اكيني يلبس لبسه الجمعه السيوضاس لبسه الجمعه الوقت تسومضاش لبسه الجمعه يعني شو الفرق جلان ولكن خاطي القدر في كان الجمعه
لبس الجمعة ثبان ذا خندورني ذا برنوسني كذا إلى آخره. صافي أماذا بك تجد من السنة باش بنادم يتجمل ويتطيب لصلاة الجمعة. يكمل ذي البيت 164 خاطر ممكن يبدا سي البيت 160 ترى نبض البيت 164 يناد بجمعة جماعة قد وجبت. ذا شو المعنى يس؟ معنى صلاة الجمعة إلى تحضرها جماعة، تحضرها جماعة. ذا يتمثل مسألة خلافية للعلماء بالنسبة للسادة المالكية. ناند 12 قلا قاذلين يمزولا باش تصح الجمعة بلا الإمام. صافي ما نحسب الإمام 13 12 ذيلين ذي الحاضرين ذي مزولا سي البداية الما ذي النهاية، سي البداية الما ذي النهاية زائد الإمام رقم 13. إلا العلماء دينا خاطئ كما الأحناف 3 تجزي 3. والحقيقة أن رأي الأحناف أقوى. رأي المالكية يجرز. على كل حال الدليل اللي دبوين انفضوا وتركوك انفضوا عنك وتركوك قائمة وين الآية وكذا حسب الوقت اللي قيم لك النبي صلى الله عليه وسلم 12 داروا عملية القياس. ولكن الغالب في الفقه ليس شرطا نزماد إنه هو شرط كمال للجماعة. ولكن كلمة لأنه دائما نعود الأصل إلى اللغة ذي اللغة كلمة الجماعة 2 فأكثر. صافي مولاش الدليل القاطع من الكتاب والسنة نعود إلى اللغة ذي اللغة 2 أكثر صافي تصح. الحرج مرفوع لو قادين 40 بلا ما كشف هذه الخلافات الفقهية. المهم الاجتهاد مسموح وكل مجتهد له دليله. قد يكون هذا الدليل قويا أو ضعيفا، المهم يجتهد في حدود ما يملك من أدوات ومن أدلة حاضرة. ولكن في الفقه المالكي 12 بعد شو دينا سنة بفرض وبركعة رست. شو المقصود؟ يفكر الأمر ذا مهم جدا. الدقار فظلت الجماعة ذي الجمعة، ولكن صلاة الجماعة ذي الفرائض النظام ماشي واجبة. وكاين المقصود هذا يوثخ. هل ترى يزمر ذي الظلي والجمعة وحدث؟ لا، إلا قد يظل مع الجماعة إلا مع الإمام إلا هكا. ولكن يظل النظام الصباح الظهر العصر المغرب العشاء. هل ترى صلاة الجماعة فرض نغ السنة؟ هي السنة. الذين قالوا بالفرضية هم الظاهرية وعلى رأسهم ابن حزم الظاهري أكذ الحنابلة. ولكن جماهير العلماء منهم المالكية أدقارا فظلت الجماعة ماشي ذي الفرض. ما تزور قخام وحدك صحيحة، ما تروح تزور الجماعة سير الأجر زيادة. في حديث ابن عمر وفي حديث أبي هريرة يقول الحديث يناد فظلت الجماعة ساعة الأجر ساعة الفضل أكثر تظلي ثقيون اسم صلاة الفذ المنفرد ب27 درجة. ولكن يظل الجماعة يسعى 27 درجة زيادة. الله يبارك. في رواية أخرى لأبي هريرة إند
ب25 جزءا. أما 25 أما 27 ذاش راه نفهم صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ بما استمعتم إليه دايا، ولكن ماشي واجب، وهو الرأي الذي يرفع الحرج عن الناس. تصور لو كان صلاة الفرض يكون فرائض صلاة الجماعة واجبة، تصوروا نوقع في حرج بيقين. أنا عشت الحرج ما نساش الحرج، صاب دير الحوض الظهور زعما كانت الحوض حبس دين قاريدين فوضان نحبس نصير لا فامين غجيثن برق الروح سي بون هي صلاة الطهور ولا ماذا وسندت الليضة هي لق جماعة صافي فرض. للأسف بلا ما طول هذه النقطة فقط باش دين الحمد لله أن هذا الرأي هو الرأي الذي تعضده النصوص، الذي تسانده الحجج البينات القاطعات. ما إلا يون تيسرت ظروفه هذه الظال صلاة الجماعة أما السعديس أما رزقيس يقول باش ما يكونش هناك إنكار. مي لو كان اتفقنا كل غشي الحبس صلاة الجماعة لا يجوز، أدنيني نبطل صلاة الجماعة لا، إلا قد تقيم دائما ثقل العبادة الظاهرة أتقيم دائما حاضرة. أنسل الشيخ الدن الغاشة روح الجماع عادي أتقيم دائما جوا معنا تشوران في ظل الذي صلاة الجماعة ولكن ماشي واجبة على الجميع. وين ما تيسرت ظروفه هذه روح يبوي الأجر زيادة، وين ما تيسرش ظروفه وريت روحه يرى هذه الظل دوك خامس ما يزول واحد الله يبارك، ما يزول لك تواشلتي الله يبارك تجي أيضا صلاة الجماعة، ولكن ما تمثيل للجامع دائما الجامع الفضليس علاي عزيز ذي البيرويس هذه الزر ذي البيرويس. ماذا بيك المؤسسات النغال السعونت اللي صالت بريير أماكن تاع صلاة الله يبارك أسيدي مبابا من المي وقت نظلي وقاد تيسرت فلاس نروح نظلن بالك ظن 4 بالك 6 بالك 7 بالك 10 بالك 20 إلى قد يسر ثقيلة سوبليس. إناد بجمعة جماعة قد وجبت سنت بفرض وبركعة رست. شو المعنى يسوي بركعة رست؟ المعنى يساوي لنا يروح نغ الجماعة هذه الظال الجماعة ما إلا يلحق يوث من الركعة يوث فقد أدرك فضل الجماعة. فصارت نطور ساعة 4 ركعات إما إلا يودينا صروح استمزوارو في السنة في 3 يكشمد يفاد الشيخ ديال الركعة ثانكاروث سلحق الركعة كذا الشيخ ثبيض أجر الجماعة ثبيض الفضل الجماعة. ويجيك قصد المصنف يعني وبركعة رست، وهذا عنده أدلة في السنة أدلة من أدرك النبي صلى الله عليه وسلم إنه وين يسلحقا وين يسقط يوثن الركعة فقد أدرك الصلاة يعني بأجر الجماعة بلا شك. ذي الميزان الشرعي ما كان من يلحقن 4 من يلحقن ثانكاروث أليس كذلك؟ ما كان من يلحقن صلاة كاملة 6 كبيرة الإحرام أكد الشيخ أكد وين ديوسان ذي ركعة ثانكاروث، ولكن بفضل الله لا يحرم من الأجر يبوي أجر الجماعة. ما يلحق ركعة تامة ذلك أحسن أدي يلحق الإمام واقف ويقرأ بلا ماكش ماضي تفصلني ذا صلاة لم يقرأ بفاتحة الكتاب وقد شرحنا هذا فيما سبق. ذا إيميلو دي الحقرة يلحق الشيخ أكد الركوع قبل أن يرفع الإمام من الركوع فقد أدرك ركعة.
خاطر تدرك الركعة بالركوع. وين دي الحقن يفاد الإمام يركع، أركع يدس توحسب ذا الركعة فينا ويكثروها الركعة. ديني الإمام سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، كمل من بعد رنو تحيات إلى آخره. ميكفى الإمام الشيني أتكرض أتزل أدرقع تظلي فيه. إذا صلاة الجمعة ما يليون يشمد الجامع يفاد الشيخ ذي الركعة ثنقاروث في السناف ما يسلم الشيخ اش راه يخدم هذيك مليوث خاطر يلحق داك الشيخ ركعة نمسفهم صافي يرقع يوثني يسيفاثم أداها جمعة ماشي طهور الجمعة يرقع عادي يجوز ثورة يغرد يسار وطر وقيد شغل واحد آخر وقيد شغل نظام خاطر مادين مين في تأخير الصلاة من هضرة كني في وقوت الصلاة تأخير الصلاة إلى الوقت الضروري لا يجوز إلا ب10 أسباب ذكرنا بعضها وسنذكرها إن شاء الله كاملة في الوقت المناسب بلا ماكش ماضي التفاصيل 10 قلنا معناتها كل حاجة قم كانيس ثورة وقي يسعى عذر يطفن يلحق الإمام ذي ركعة في السنة ميكسلم الإمام نتذكر أدي يوثنا الركعة وذي السلم ثفرة يلحق صلاة الجمعة. إما يلحق الإمام ذي التحيات يكفى صلاة ركعات الجمعة يلحق الإمام ذي التحيات التشهد ذا شر يخدم وقي لم يدرك صافي شو دير ميك سلم الإمام نسى يصلي مع الإمام يكمل مع الإمام يتم معه خاطر الأصل كل ميدري يشمغ الجامع إلا قال يشمك الإمام المهم يزرع مادام يسلم الشيخ معناتها تكفى صلاة الجمعة هذه كبر وهذه الزال طهور خاطر الجمعة لم يدركها وتدرك الجمعة ولو بركعة. من بعد شو دينا المصنف رحمه الله إناد وندبت إعادة الفذ بها لا مغربا كذا عيشا موترها. ذا شوف غادي هيني ذاكي غادي يهضر في الجماعة شوف الدقة ينس الجماعة وندبت إعادة الفذ بها معناتها وين كاين الظلن تاكي شرحت فيما سبق معليش نعيدوها خاطر هذا موضوعها وين الظلن مثلا طهور القخام يفقد يبض درذا إسلام قد قامت الصلاة أديك الشمغ الجامعة وقي حكمه حكم الندب معناه مستحب ماشي واجب وتبغي دارك كمل فريديك لذلك انك وندبت إعادة الفذ بها إعادة الفذ معناه أوين يظل منفردا فذا ما إلا الظل طهور وحديك أي صلاة ما عدا المغرب كما قال المصنف نغ العشاء اللي صلى الوتر نتاعها هذه عوض الطهور وكذا الجماعة نمسفهم يلا من باب الندب طهور نومي تعوض وكذا الجماعة يا إما تحسب ذي النافلة فمزور ثني ذي الفارضة في سنة ذي النافلة فقط خاطر يغار وقادينا الرأي يجي سعن الحجة لأن الصلاة الأولى اللي صليتها أجزأتك وبرئت ذمتك بها بأدائها مادام زول طهور خاميك الدمينك زديث ويجيب عرف لك صلاة الجمعة صلاة الجماعة ولكن ربطت سبحان الله ربطها شوف حتى البيتقي رقم 165 جاء في موضعه المناسب ذي النافلة إلا رأي دينا لا ذي الفارضة أخطر يغر فينا زود وحدك والسعر 27 درجة أمثلنا الزلط جماعة صافي تساقيق لقى نحسب ذي الفارضة فمزور ثلاث سؤال ذي النافلة
وكي رأي معتبر. الرأي ويس ثلاثة يناد ذا جفار فينا الزرد وحدك أين يخصن ينقصن أستكملض أستكومبونسي ذاك دينا مثلا استعوض سوا شو صلي في سنة الزلط النقص نكوني بعد كل صلاة أد نقار أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله يا أخي كيف نقار أما كاد نقار ربي عفويا خاطر تزالتنا تخص يقينا ما إلا بد مخدميت سوا ذي القيام ذي الركوع ذي السجود ذي التلاوة ذي كل شيء ولكن الخشوع هذا غاثرت الخشوع وربنا قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. لذلك وقادين انت بالك ساكيد بالك تمزور في الفرض تقيم ايه قال الخشوع نزران دايلا يبالك في نزل خامسه الخشوع اكثر لا ندري. لذلك يصد الراي ويس 4 ينات التفويض. اشو المعنى التفويض؟ جيت يا ربي اما كان استقرار ربي كاين يزل الطهور ذوك خام وحدي عاود غير زاليت الطهور ديال الجامعه نغ الجماعه ثورك شربي شي قزران فكذا التفويض يا ربي ذنساي قزران انت راه يخدم ذا الفرض راه يحسب ذا الفرض انت راه يحسب ذا النافله. وسبحان الله الفقه ما يسقردش تمثالت أسدي فيك تقريبا الاحتمالات الممكنة وهذا خير من الخير إنساف ذي الفقه الإسلامي. وندبت إعادة الفذ بها لا مغربا كذا عيشا موتيرها لو قد موتيرها ذي اللغة العربية يجوزك لا مغربا قال المغرب لا خطر المغرب سما ناس وتر النهار نسعى اسك ذياض اس في الظلة باس اثنت نختم المغرب والمغرب الساعة 3 بالوتر تختم الغلا بالوتر ميلا صلاة الليل أتنختم الوتر يعني صلاة يوث الركعانين الوتر أنزل الشفاع ونرنو الوتر. طيب المصنف ذاكي تبنى الرأي المالكي دينان لا مغرب صلاة المغرب ما زول سكخام وحدك تفض الجماعة واستعاوذارا خاطرين يكلو كان استعوض تتحول من الوتر إلى الشفعي. المغرب الساعة 3 إما تعوض ضاس تغال 6 صافي تبدل سي الوتر تغال دي الشفع. هذا رأي المالكية ولكن عند التحقيق نرجح رأي الآخرين اللي قالوا معليش لأنه هي المغرب ثغال راه 6 ذي الحقيقة ثغال راه الزلط خام 3 ركعات الزلط وإذا قيم تعوض 3 صفر زلط راه 6 زلط 3 أكو 3 ميكوني توحدس خاطر له الطهور الدنيا 4 أكو 4 وغان 8 خاطي وريت سكال الحساباكي ولا شوي ديالنا 4 ثغال أكو 4 وغان 8 خاطي. لذلك المهم هذا رأي المالكية ما يوني يطبق رأيك الله يبارك كي المغرب ما تعودهاش وأنت خذيت بالرأي المعتمد لدى المالكية. يرناد كذا عيشا موتيرها بمعنى من العيشة مور الزلظارة الوتر عوذاس خاطر الزلظ العيشة القخام وحدك أنا غندا الزلظ أرنوياس العيشة جماعة ولكن ما الزلظ الوتر القخام الشفاع ذي الوتر داين ودار زمان نظل النافله ثورة شنو تصدري اللي خاطئ. ولكن حتى هذا الراي لا العلماء ديالنا لا انت تعيد صلاه العشاء فقط الشفاع الوتر واحد سن 4 نزول الضخام العشاء
وحدك، تعوضك الجماعة 4 ذي العشاء كذلك من ديال الباري مني في النافورة، يا إما تعتبر نفلا كغيرها من الصلوات ذي النافلة، يا إما تعتبر فرضا والأولى تتحول إلى نافلة، يا إما تكون تعويضا وجبرا لما كان ناقصا في الصلاة الأولى اللي صليتها منفردا، يا إما تكون للتفويض، تفويض رب العزة جل جلاله هو الذي اختار أنت إذ الفرض أنت إذ النافلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.